السلام عليكم، تحياتي جميع متابعي القناه عائد الى الغربه. كنتمنى تكونوا بحاله جيده. كما شفتوا في العنوان، اليوم غادي نتكلموا على وثائق ديال بطاقه الاقامه ديال 10 سنوات في الديار الفرنسيه، او لا كارت سيجور، او بالاحرى لا كارت دو ريزيدونس دو 10 ans فرنسا. دونك على بركه الله ما ندوش عليكم بزاف. غنبدا باول وثيقه اللي هي شرط جديد في الديار الفرنسيه، وبزاف ديال الناس كيسولوني كيقولوا لي خويا خالد واش وبليتي ندوزها ولا لا. الشرط جديد اللي او التعقيد الجديد اللي داروا في فرنسا اللي هي اتيستاسيون ديال A2. انا بغيت نبدا بها الاولى باش نفضي. الوغ هاد لاتيستاسيون ديال A2 ولات اوبليغاتوار، بالسيف عليك خصك دوزها، يعني ما فيهاش اللعب. دونك ضروري خصني ندوزها، وراه سهله ما صعيباش. الناس اللي بغاو ياخذوا عليها فكره راه ديجا هضرت عليها فيديو دوزتها وتكلمت عليها في فيديو سابقا. دونك اول ورقه اللي هي اتيستاسيون ديال A2 كونها كشرط جديد بالنسبه للناس اللي غيدفعوا لا كارت سيجور، يعني اول كارت سيجور ديالهم، اول كارت سيجور ماشي ديجا عندكم لا كارت سيجور ديال 10 سنين. ثاني ورقه اللي هي فوتوكوبي ديال اول ورقه في الباسبور ديالك، فوتوكوبي ديال الخروج والدخول ديالك ملي كنتي كتمشي للبلاد، كدير فوتوكوبي ديال الطومبو ديال الطياره ولا ديال الباطو جو سي با موا. ملي كتخرج كدير لهم فوتوكوبي كذلك، وكدير فوتوكوبي لا فينيات ديال لوفي. الناس اللي قدام اللي مدوزين لوفي قدام، بالنسبه للناس الجداد على ما اظن ما عندكمش نتوما فوتوكوبي ديال لا فينيات. الوغ بالنسبه للورقه الثالثه اللي هي فوتوكوبي ديال لا كارت سيجور ديال القديمه بالنسبه للناس اللي عندهم كونجوان فرونسي. اما بالنسبه للناس اللي عندهم غروبمون فاميليال غادي يديروا فوتوكوبي ديال الفيزا ديالهم اللي فيها 3 موا. الوغ بالنسبه للورقه الرابعه اللي هي جوستيفيكاتيف دوميسيل قل من 3 موا. جوستيفيكاتيف دوميسيل يعني ديال الفاكتور ديال الالكتريسيتي ولا ديال الماء، لاسورونس. المهم تشوف انت كتشوف واحد اون فاكتور. الوغ ربعه اولا خمسه، ثلاثه ديال التصاور. ستة عندنا لا ترانسكريبسيون اللي اولا بعقد الزواج. نورمالمون حنا بما انك انت كتكون تزوجتي في الديار يعني في ديال المغرب، كتزوجتي في المغرب، ما دوزتي عقد الزواج ديال فرنسا، ما تنساوش انكم درتو واحد لا ترانسكريبسيون في فرنسا باش كتربطوا عقد الزواج فرنسي. دونك غتصيفطوا لهم لا ترانسكريبسيون ديال الزواج ديالكم، وتكتب او ميم طون. دونك حداها اضافه غتكتب ورقه بلي انك انت ما مزوجش مراه واحده اخرى، كتكتبها طالب خطي او المراجل، المراه ما يمكنش ديرها. دونك كديروا انك ما مزوجش بمراه اخرى، بوليغامي. الوغ ثم الورقه السابعه هي لا كارت ديدونتيتي ديال الكونجوان ديالك، واش مراه ولا راجل، حسب شنو اللي كان مزوج راجل غيشوف ديال المراه ديالو، والمراه غتشوف ديال الزوج ديالها. ثم عندكم ديكلاراسيون ديال انكم كتعيشوا بجوجكم. هنا فين كيكون التعقيد في الورقه الثامنه، فيها تعقيدات بزاف باش نوقف فين خليتها. للاسف بزاف ديال الناس ما كيردوش البال، وهنا كيلقاو المشكل. شنو ديكلاراسيون انكم عايشين بجوجكم؟ تعطيو كما قلت لكم ورقه ديال الكرا، يعني انكم ساكنين مثلا كتكون مكتوبه بسميتكم بجوجكم، كتعطيو لي فاكتور يكون فيها سميتكم بجوجكم، ولا التليفون. اوغوزمون التليفون ما كانش محسوب شحال هادي عاد ولا محسوب دابا. تقدر تعطي ديال التليفون، تقدر تعطي ديال لاسورونس، تقدر تعطي ديال المهم لي فاكتور ديال الضوء، الماء، الغاز، يكونوا بسميتكم بجوج. ديال لاكاف بجوج، طوموبيله كارت غريز تكون فيها بجوج. مازال ما ساليتش ديال كل 3 موا ملي شديت لا كارت سيجور ديال عامين كتجوستيفي انكم 3 موا تعطي 3 موا يعني ديك العامين كل 3 موا كتعطيهم جوستيفيكاتيف انكم راكم عايشين بجوجكم. هذا بالنسبه لي التعقيد داروه كبير، ولكن نورمالمون خصو يكون عندكم بما انكم راكم مزوجين، اما ديال كونجوان. في حال ما عندكم انا قلت لكم الامثله اللي ممكن انكم تعتمدوا عليها، ولكن كما قلت لكم ديال عامين على حسب تيقول لك من خديتي لا كارت سيجور ديال عامين من تما كتجوستيفي، يعني كتعطي 3 موا الاولى، 3 موا الثانيه، الثالثه، الرابعه، وانت غادي حتى كتموت لك لا كارت سيجور ديال عامين. كنسميوها لا كارت سيجور.
اما ديال 10 سنين كتسمى لا كارت دو ريزيدونس. ثم الوراق التاسعين هما وراق ديال لوفي، هذيك اللي كنتو الا عقلتو كنتو دوزنا لوفي بالنسبه للغروبمون فاميليال او لا كونجون فرونسي، كندوزو لوفي كيعطيكم واحد الكونطرا ديال الانتيغراسيون، كيعطيكم واحد الورقه ديال الفورماسيون وواحد الوراق ديال لا فيزيت ميديكال حتى هما غديروهم في الدوسي ديالكم وغتصيفطوهم. الوغ ثم الورقه العاشره اللي هي لي فري فامي، كديروا فوتوكوبي ديال الوراق كاملين الا عندكم وليدات ديالكم، كديروا فوتوكوبي ديال الورقه اللي فيها الابناء ديالكم وخلاص. المهم من الاول حتى اي ورقه عمرها غادير لها فوتوكوبي. كاين بعض المناطق كيطلبوا لاك دو نيسونس ديال الدراري، انا ما طلبوهش ليا، مي كاين بعض المناطق كيطلبوا لهم لاك دو نيسونس ديال الدراري. في بوردو او في لاكيتان ما كيطلبوهش. بالنسبه للناس اللي ماشي في لاكيتان نقدر نقول لكم يطلبوا لكم لاك دو نيسونس ديال ولادكم، وانت بغيتي تصيفطو باش تهني راسك. ثم خلاص التنبخ اللي كيدير ب 225 اورو. ثم شنو اخر عندي هنايا، غيطلبوا لك لاك دو نيسونس ديالك انت، خلاص طبيعه الحال غيكون بالفرنسيه. ثم الا كان عندك الوليد ولا البنيه ديالك كيقراو، كتجوستيفي ان ولادك راه كيقراو. ثم لافي دامبوزيسيون ديال مين جيتي فرنسا، يعني كنتي 3 سنين في فرنسا غتعطي لافي دامبوزيسيون ديالك منين جيتي فرنسا ديال 3 سنين. نورمالمون ما تيطلبوا ديال 5 سنين، ولكن نورمالمون انت ما يمكنلكش تجيب ديال 5 سنوات. في هذه الحاله هذه غادي تعطي لافي دامبوزيسيون ديالك ديال 3 سنين اللي انت تتواجد بالديار الفرنسيه. و اخر ورقه بالنسبه لي في هذا الموضوع هذا اللي هي لي كونطرا ديال الخدمه ديالك اولا لي فيش دو باي ديالك، ماشي ديال عامين ديال منين جيتي لفرنسا. يعني من نهار اللي دخلتي لفرنسا كتصيفطهم لي كونطرا اللي كتختار انت، اما لي كونطرا اللي عندك لي كونطرا اولا كتصيفط لي فيش دو باي. كما قلت لكم من نهار اللي جيتو لفرنسا ماشي عامين، زعما ملي كانت عندك لا كارت سيجور ديال عامين، لا من نهار دخلتي لفرنسا وانت كتصيفط لهم. وكاين الناس اللي ما خدموش في الاول، حتى انا براسي نهار جيت لفرنسا ما ديك 6 موا الاولى ما خدمتهاش، ما صيفطلهمش حتى شي حاجه، ولكن ملي بديت الخدمه صيفط لهم لي فيش دو باي. اون كنتي كتاخذ الشوماج كتصيفط لهم الوراق ديال الشوماج، انك كنتي كتصيفط انك خدام في هذه الفتره الفلانيه، دوك لي فيش دو باي كتعطيهم بالترتيب وغادي الشوماج هما ديال الخدمه ديالك نورمال. اي فوالا فون ما خدمتيش شي شهور ماشي مشكل، ما تحمقش راسك وزعما ما تخلعش، سي با غراف عادي. دونك هادو هما الوريقات بالنسبه لا كارت ديال ريزيدونس ديال 10 سنين. بالنسبه لي انا شخصيا الوريقات اللي هنا صعاب عندكم لاتيستاسيون ديال A2 اللي شويه فيها شويه ديال الحماق، سيرتو فيها الرونديفو، تسنى الرونديفو وفوقاش غدوز وفوقاش غتخرج لك لا ريزولطا. دخلوا الفيديو شوفوا باش تفهموا هاد القصه هادي. ثم عندكم هذيك القضيه ديال جوستيفيكاتيف انكم كتعيشوا بجوجكم حتى هي شويه صعيبه، ما تبقى تقريبا سهل ما فيهش مشاكل، يعني سهل. دونك هادشي هما الوريقات اللي كاينين. حاولت نوصل لكم الفيديو بسهوله ويكون واضح مزيان. عندكم اي سؤال تقدروا تخليوه لي في كومونتير، يا با دو بروبليم نجاوب عليه خوتي. اي موضوع بغيتو نتكلم عليه يا با دو بروبليم تقدروا تخليوه لي في التعليق. ما تنساوش انكم تابوناو في القناه. ومع تحياتي لكم، السلام عليكم، دمتم في رعايه الله.